تسلحوا بذكر الله على طول الخط، والارتباط بالله في ليلكم في نهاركم في كل مكان. في القرآن الحكيم الله يقول: وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه. الله أكبر وأقدر من كل قادر. في آية أخرى الله تعالى يقول: وهو شديد المحال، شديد الحول. الله بمجرد أن يريد شيء يحوله فورا يحوله، كل مانع معه. وهو شديد المحال، كل شيء بيد الله، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. فاستعينوا بالله وتوكلوا على الله واذكروا الله واربطوا قلوبكم بالله، ودائما كونوا في ذكر الله، واجتنبوا معاصي الله، وتسلحوا بالتقوى والأخلاق الطيبة والعلم والقلم والبيان. شوفوا تنجحون وما تنجحون. اللهم وعدنا في القرآن: إن تنصروا الله ينصركم.